أهلا وسهلا ومرحبا إخوان الكرام، حياكم الله. الجزائر إلا ما كانش طرف في هذا النزاع ديال الصحراء، وعلاش كتساند هاد البوليزاريو؟ وعلاش كتدعمهم؟ وعلاش كتحتضنهم؟ علاش؟ هذا هو السؤال. اولا زعما في هذا الانسان يحصل لهاد الدرجة؟ زعما ان الجزائر الغرض ديالها كلشي، وهي خصها تغطي على هذا المشكل اللي عندها مع المغرب، المشكل ديال الحدود الموروثة على الاستعمار. نعم، هادشي واضح، المغرب كيطالب بالأراضي ديالو والجزائر كتساند المرتزقة ديال البوليزاريو. ولكن اش غادي دير دابا مع القرار ديال مجلس الأمن؟ هذا هو الواقع. خص الإنسان خصو يعرف الحقيقة بالضبط. دابا كلشي واضح للعيان وكلشي كيعرف هادشي، والعالم كاع عارف الحقيقة. وتحياتي.